لحد قبل المباراة بيوم ما فيش واحد مصري شاف قناة فضائية جزائرية ولا شاف جريدة جزائرية لحد قبل المباراة بيوم. احنا الشحن كله اللي حصل على مستوى الوطن العربي هو اعلامنا المكتسح. احنا في الاعلام مكتسحين بقنواتنا الفضائية الخاصة. هذه القنوات اهانت تاريخ مصر قبل ما تهين الجزائر، اهانت تاريخ مصر. لما احط بسم الله الله اكبر بسم الله احط عليها اقدام اللاعبين، انا اسف ان اقول ان هذا هزل مش بتاريخنا الغنائي، بتاريخنا الوطني. الاغاني دي كتبوها الشهداء مش كتبوها الشعراء. احطها على اقدام اللاعبين وحولناها الى حرب. احنا اعلامنا هو اللي حولها الى حرب. الاعلام الجزائري صفر جنب الاعلام المصري، ملوش اي تاثير. لم يصلنا اعلام جزائري عشان نقول ان الاعلام، لا، الاعلام المصري واللي قعدوا يدعوا على الجزائر ويقولوا يا رب ينكد على شعب الجزائر كله. ده كان يوم مباراة مصر وبوروندي في احد الفضائيات ومذيع مصري اللي قال يا رب ينكد على الاعلام على الشعب الجزائري كله. هل هذا معقول؟ هل معقول ان الاغاني اللي كتبناها اللي اتكتبت بدم الشهداء في حرب الاكتوبر وكان عدونا فيها اسرائيل نخليها في مباراة بيننا وبين الجزائر؟ هل هذا معقول؟ طلع صوت عاقل، صوت مجدي الجلاد رئيس تحرير المصري اليوم، قال نستقبلهم بالورود عشان ينزع هذا الاحتقان اللي كان حاصل واللي احنا تسببنا فيه بالشحن الاعلامي الرهيب اللي حصل قبل المباراه. قال نستقبلهم بالورود، استقبلوا بالحجاره. لا ما استقبلوش بالحجاره. المصريين ما عملوش اللازم. لا ما عملوش المسؤوليه الحقيقيه. طيب جمال بخيت الشاعر، انا عارفه انفعالك عشان بعض الشطط اللي حصل في اليومين اللي فاتوا في كيفيه التعبير عن الغضب. الغضب موجود والحزن موجود، يمكن يكون حصل شطط في طريقه التعبير. انما انا عايزاك تكلمني عن احساسك عن لما عرفت انه مشجعينك اتضربوا واتهانوا واتوجوا. انا عايزه، لا يعني انا قدرت افهم كاملا الشحنه اللي عندك في اللحظه دي. لا انا عايزه اسالك عن الشحنه اللي كانت موجوده في اللحظه اللي انت شفت انه. يا استاذه منى، اتفضل يا استاذ جمال. يا استاذه منى، ده حدث درامي رهيب شارك، يعني حصل فيه نوع من الغوغائيه الاعلاميه، حصل فيه نوع من التوظيف السياسي السيء، حصل فيه من التقصير الرسمي من اول ما الناس دي وهي جايه في مطار القاهره لحد عدم حمايه جمهورنا في الخرطوم. فانا مش ممكن اخد لحظه واحده واعلق عليها. انا زي ما انا غضبان من كل بلطجي جزائري سافر الى الجزائر، سافر الى السودان، وزي ما انا غضبان من كل مسؤول جزائري سمح بهذه المأساة انها تحصل، وهذا الاعتداء الاجرامي على المسالمين المصريين في الخرطوم وعلى المسالمين المصريين في الجزائر. زي ما انا غضبان من هؤلاء انا غضبان ايضا، وبعتبر ان اللي بدأ هو المتسبب. اللي بدأ بالعداء وبدأ بالكراهية هو المتسبب. الشاب اللي اتعرض، اعتقد اتعرض عندكم النهارده، الشاب الجزائري اللي بيتكلم بيقول انتوا هتحصدوا، اللي اتعرض في برنامج الاستاذ مصطفى عبده. الشاب الجزائري بيقول انتوا هتحصدوا اللي زرعتوه. انت يا عمرو يا اديب، بيقول كده بالنص، انت يا عمرو يا اديب كرهتني في الشعب المصري. الشعب المصري فيه مهندسين، في اطباء، في فنانين، في اطفال. انت كرهتني في 80 مليون. ده نموذج. بس الاستاذ مصطفى عبده ما قراش هذه الكلمات، قرا فقط ان ده شاب ارهابي مسك سكينه وراح يحارب المصريين في الجزائر. ده بس اللي قراه، ما قراش الشاب ده مين اللي اوصله لهذه الحاله. طيب جمال بخيت، جمال بخيت، ولا حكومته ادت له تذكره ببلاش، مين اللي وصله لده؟ اعتدينا على كرامتهم الوطنيه. يا استاذ جمال بخيت، يا استاذ جمال بخيت انا معلش انا عايز طيب
على نشيد الشهداء. طب اسمع كابتن احمد حسن يا استاذ جمال. يا استاذ جمال معلش معلش، انا بس عايز اوضح لحضرتك اكتر من حاجه. اولا مش احنا اللي بدانا الاعتداء عليهم. انت بتقول الناس احنا قابلناهم هنا بالحجاره، مين اللي قال لحضرتك ان احنا قابلناهم هنا بالحجاره وكسرنا الباص بتاعهم؟ مين اللي قال لحضرتك الكلام ده؟ اجاوبك يعني؟ جاوبني.